أعزائي مشاهدي قناة النيل للرياضة، أهلا ومرحبا بكم، ومعكم على الهواء المعلق الرياضي محمود بكر. حيث لقاء القمة رقم 97 بين نادي الزمالك صاحب الملعب اليوم والنادي الأهلي ضمن لقاءات الأسبوع رقم 24. الأهلي له 63 نقطة ومتصدر الدوري العام، والزمالك 55 نقطة يحتل المركز الثاني. بيمثل الزمالك النهارده لحراس المرمى محمد عبد المنصف، قدامه محمد صديق ومحمود محمود وتامر عبد الوهاب عمق الدفاعي للزمالك. طرف شمال طارق السيد، طرف يمين يوسف حمدي، نص ملعب تامر عبد الحميد ومحمد ابو العلا، وقدامهم جمال حمزه، قدام عبد الحليم علي ومصطفى جعفر. اما النادي الاهلي اليوم فبيمثلوا عصام الحضري لحراس المرمى، عماد النحاس واحمد السيد وشادي محمد، اسلام الشاطر طرف يمين ومحمد عبد الوهاب طرف شمال، نص ملعب حسن مصطفى ومحمد شوقي وبركات في اليمين، وابو تريكه في نص حسن مصطفى وشوقي، وقدام عماد متعب. النادي الاهلي طبعا هيبقى على يمينك بفانيلته الحمراء، والزمالك على شمالك. وبيحكم هذا اللقاء طاقم من اسكتلندا بقياده الحكم الدولي ستيوارت دوجال ومارتن كريانز وفرانسيس اندورز، ومعاهم الحكم الرابع المصري ناصر عباس. نشوف اعاده اهو لهجمه للنادي الاهلي عن طريق اسلام، وادي مستر كاجودا اللي نال اعجاب الزملكاويه وجميع بانه لم يعفو عن اللعيبه اللي كان اصلا عامل لهم وقف، وبالتالي اصبح مستر كاجودا في نظر الجميع احترم الاصول. تتلعب الكوره وتطلع بره الملعب. النهارده واحد هيقول لي فين وائل جمعه؟ اقول له قاعد في البدلاء. طبعا الساده المشاهدين عاوزين يطمئنوا فين النجوم اللي مش في الملعب. النهارده نادي الزمالك وائل زنجه، مدحت عبد الهادي، كينج ساني، ومعتز اينو، وعلاء عبد الغني والجونيور، وحازم امام. مجموعه برضو فيها توازن دفاعي وهجومي يقدر يلعب بيهم مستر جاجودا. ايضا مستر جوزيه حاطط نادر السيد ووائل جمعه في البدلاء، وجديد قناوي وحسام عاشور وفلافيو واكوتي واسام حسني. ايضا لعيبه يقدر يعمل بيهم قوه دفع او يقدر ينور بيهم. هنشوف فكر جوزيه مع فكر كاجودا في هذا اللقاء الجميل الجماهيري الحلو قوي اللي اصبح استاد القاهره. على فكره الناس لما بتخش دلوقتي بتفتكر بطوله الامم، فالسلوكيات بتبقى جميله قوي. تتلعب الكوره عند بركات، تنزل عند محمد عبد الوهاب. هنا هيكون في صراع ما بين الاثنين. هل القوه في التصويف عبد الوهاب النهارده هيستخدمها؟ هل سرعه يوسف حمدي هيستخدمها؟ هنشوف. طبعا الناحيه الثانيه برضو في اسلام. هل هنشوف بركات هيترمي على انه جنب؟ بقاله فتره ما بيلعبش. اتاثر النادي الاهلي بيه لانه لعيب سريع بيعمل رتم النادي الاهلي في السرعه. مصطفى جعفر وجمال حمزه وحليم ثلاثي برضو يقابلهم الثلاثي عماد متعب وبركات وابو تريكه. يعني في توازنات في هذا اللقاء، ولا ينقص غير انه يتلعب بقى ناحيه فنيه كويسه. ادي محمد شوقي، وادي اسلام، وفاول وضربه حره مباشره لنادي الزمالك. ادي حسام البدري، جمال حمزه، وضربه حره مباشره طالع محمود محمود، وتتلعب على طول وتعدي. طبعا اصبح دلوقتي محمود محمود وعبد الحليم اهو يجيدوا العاب الهوا، واصبح بيطلع في الالعاب الهوا زي عماد النحاس. ضربه مرمى بتتعاد اهو مره ثانيه، ضربه مرمى للنادي الاهلي. النهارده عمق دفاع الاهلي عماد النحاس واحمد سيد وشادي بيقابلوا عبد الحليم وجعفر وجمال حمزه، والعمق الاخر صديق ومحمود محمود وتامر بيقابلوا عماد وبركات وابو تريكه. نحط عينينا على السداسي ده، ثلاثه هنا وثلاثه هنا والطرفين بتوعهم. ادي تتنقل الكوره، انما بركات تتقطع منه وتنزل الكوره في نص الملعب على طول. تتلعب من طارق السيد انما تتقطع. حسن مصطفى برضو زي ما في هنا حسن مصطفى ومحمد شوقي اثنين لاعب ارتكاز، هنا في تامر عبد الحميد ومحمد ابو العلا اثنين لعيبه ارتكاز. اذا القوه شبه متكافئه، انما ايه اللي هيفرق بقى؟ اداء اللعيبه واللياقه البدنيه وشغل المدربين هو اللي هيفرق في هذا اللقاء، لان في شبه كفاءه ما بين الخطوط الثلاثه في
هذا اللقاء. عصام الحضري بيحاول النهارده يستمر في تأوجه. محمد عبد المنصف عاوز يستعيد اموره مره اخرى في غياب عبد الواحد. كل الامور اللي تخلي هذا اللقاء ناجح فنيا موجوده في هذا اللقاء. احمد رمزي بيوجه، ونفس الكره اللي هتلعبها جمال حمزه لكن للنادي الاهلي، وواقف ابو تريكه وعبد الوهاب. محمد عبد الوهاب وابو تريكه، ويلعبها عبد الوهاب عرضيه، انما يمسكها على طول محمد عبد المنصف بايده على طول. عبد المنصف لطارق السيد، يقطع اسلام بره الملعب اوت. الجبهه الشمال بتاعه نادي الزمالك بدات تبان كده بعد اول 5 دقايق من البدايه والتعادل بدون اهداف بين الزمالك والنادي الاهلي. تامر عبد الحميد، صديق، شايف انا شوقي على طول ماسك جمال حمزه في نص الملعب. حطوا عينيكم على التحركات والواجبات الثنائيه اللي مدينا المدربين. تتقطع كره واخدها النادي الاهلي انما طويله على طول لعبد المنصف، يلعبها تامر، تنزل نص ملعب لحسن مصطفى. حسن مصطفى لبركات، بركات تتقطع من بركات وعلى طول لعبد الحليم اللي صاد في نص ملعب. عبد الحليم اماميا انما تتقطع في توقيت مظبوط جدا. عماد النحاس كانت رايحه ورقص ترقيصه كويسه، وعماد النحاس على طول اماميه تخبط في تامر، وعلى طول صديق مع احمد متعب ويريحها في منتهى الخطوره. هدف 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 عماد متعب. عماد متعب هدف الاول من هجمه بقياده عماد النحاس، وتروح لابو تريكه تتريح له، القائم يصدها تروح، ومتابعه جيده من عماد متعب في الدقيقه 7. يتقدم النادي الاهلي بهدف مشترك ما بين ابو تريكه والنحاس وعماد متعب. كرة جميلة جدا ويحمر الملعب زي ما حضراتكم شايفين في الثلاثي. وشوف حضراتكم تتلعب الكوره من ابو تريكه في القايم، ترد على طول. هنا بقى التوفيق وعدم التوفيق تروح له ويلعبها على طول عماد متعب في هدف جميل جدا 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 في الدقيقه 7. عماد متعب يشعل المباراه في الدقيقه 7 ويتقدم النادي الاهلي. ادي الكره في القايم ترد على طول. هنا التوفيق وعدم التوفيق. واحد يقول لك يعني ريحت حلو قوي واحلى، وفي القايم تروح من الراجل اللي ريحها لابو تريكه. جميله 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 اهو، هو ما طمعش وابو تريكه لعبها حلو قوي. القايم تعاطف مع عبد المنصف، ترد لصاحب الكره الاولانيه عماد عشان يحط الهدف الاول في مباراه للنادي الاهلي، وتصبح نتيجه 1 الاهلي لا شيء الزمالك بعد 7 دقائق من البدايه، وعماد متعب صاحب الهدف. انما كانت التمريره من عماد النحاس، كان قاطع تمريره خطره جدا من نادي الزمالك، وقلبت الخطوره بتاع نادي الزمالك الى خطوره النادي الاهلي. وثلاث تمريرات من عماد لنحاس لمتعب لابو تريكه لتصويبه لعماد ترد من قايم لهدف. تتلعب الكوره والهدف اللي في البدايه بيشعل بقى حماس المباراه وبيخلي اللعيبه بقى مفيش تحفظ، مفيش خوف، مفيش حاجه تخاف عليها بقى. هنا هيبقى اللعب يبقى مفتوح. فين بقى المفتوح ومين هيستغله؟ ده اللي هنشوفه مع بعض. 1 الاهلي لا شيء الزمالك بعد 7 دقائق بهدف لعماد متعب. يعلي عماد النحاس الكوره وعلى طول شادي بدماغه بره الملعب. ادي حسام البدري وادي مستر جوزي. تتلعب الكوره وتنزل لحسن يرجعها ورا لعماد، وعماد على طول اماميه طوليه في اتجاه ابو تريكه، ويلمها ابو تريكه ويلم ابو تريكه ويعدي بره الملعب او ضربه مرمى للنادي الزمالك. اذا ابو تريكه هو اللي بيشتغل شغل بركات. لو حضراتكم شفتم هو اللي بينطلق مش بركات. يعني هل هو ده تريك ولا هي حسب ظروف اللعبه؟ هنشوف. هل هو ابو تريكه اللي هينطلق على اساس ان كلهم عينيهم على بركات، ولا هي جت بقى مع ظروف اللعبه؟ هنشوف مع بعض. تتلعب الكوره وتنزل في نص الملعب لابو العيله، يقطع النحاس وتروح على طول لاسلام. اسلام ناحيه بركات هناك ويلمها بركات اللي بيلعب في نص الملعب دلوقتي ناحيه اليمين لاسلام لبركات، يلعبها لاسلام مره ثانيه واسلام بيبص والعرضيه وهدف. وهدف جميل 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 جميل، هدف جميل جميل
ابو تريكة يحط هدف جميل في الدقيقة الثانية، وكرة ملعوبة برضو من النحاس لو نشوفها الى اسلام، الى بركات، وبركات الى اسلام، الى ابو تريكة، يحطها حلوة قوي قوي. بعد 10 دقايق يتقدم النادي الاهلي بهدفين لعماد متعب في الدقيقة 7. شوف حضراتكم الكرة، شوف هو استقبلها ازاي من ورا تامر، غمزها وحلوة حلوة حلوة حلوة. ابو تريكة يعني بحرفنه، واول مره نشوف جوزيه بيتنطط على فكره في الدقيقه 10 من الشوط الاول. هو اسلام عملها حلوه، هنا بقى شوف القناص، انما حلوه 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 من اسلام ومن بركات ومن ابو تريكه عشان يتقدم النادي الاهلي بعد 10 دقائق بهدفين، واحد لعماد متعب وواحد لابو تريكه في كورتين خاطفتين. واعتقد ان الجبهه اليمين بتاع النادي الاهلي هي اللي عامله الشغل لغايه دلوقتي. هنشوف برضو بعد 10 دقائق ويتقدم الاهلي بهدفين للا شيء. عماد النحاس في العشر دقائق دول، وهو اعتقد هو نجم الايقاع بتاع النادي الاهلي، قطع كره خطره ومرر، والكره الاولانيه جت منها هدف بعد القايم، والكره الثانيه برضو قطع وادى اسلام. وبركات بيلعب قدام اسلام، وابو تريكه هو اللي بيعمل الشغل الامامي. اذا ده التريك اللي عمله مستر جوزيه، كله عين الناس على بركات اللي هو اللي بيجري واللي بيعمل، لا ده ابو تريكه هو اللي بيجري وهحط هدف جميل جدا. انما المباراه لسه فيها كتير، وهتبقى فيها حلاوه في الاداء، وخلاص فتحت والمباراه مفتوحه خالص، معرفش فين، واللي هيقدر ينفذ واللياقه بدنيه واللي هيقدر يقتنص النقاط الفرص هو اللي هيبقى صاحب الغلبه النهارده. تتقطع كوره وابو العيله، وعلى طول تنزل لمصطفى جعفر في رايه وصفاره وضربه حره غير مباشره. طبعا بيفكر، ما كانش متخيل ابدا في اول 10 دقائق يعني يحصل الهدفين، انما هدفين كويسين جدا ما حدش يقدر يتكلم فيهم. اهو على طول الراجل حاطط رجله جميله جميله، كأن ابو تريكه لازال يعني بيغرد بقى، هو اللي بيغرد في النجوميه في النادي الاهلي على مدى المباراه، واصبح هو الترمومتر بتاع النادي الاهلي فعلا. الحضري اماميه عند بركات هناك، تنزل على طول لتامر عبد الوهاب وحسن مصطفى وفاول وضربه حره مباشره للنادي الزمالك. تتلعب على طول وتنزل لتامر، تامر تتقطع كوره، تلعب وحش قوي من مصطفى جعفر، وعلى طول تتلعب الكوره لبركات، بركات يلم وبيبص هيدي لمين، على طول بالعرض لشوقي لبركات لعبد الوهاب، هل يعملها تاخد مع ابو تريكه، خد ابو تريكه وماشي وبيريحها لحسن، وحلوه من شوقي لاسلام، هل هيشوط ولا يرفع ولعبها وضربه مرمى، ضربه مرمى يعني، وفرصه ثالثه للنادي الاهلي، انما ملعوبه حلوه قوي من شوقي ابو تريكه وتضيع فرصه. انما اسلام نجم ال10 12 دقيقه اللي اتلعبت، واصبح دلوقتي طارق السيد تعدى منه كتير، هل هيقفل مستر جاجودا في الحته ديت ولا هيحصل ايه؟ اسلام وفرصه هدف ثالث تضيع من النادي الاهلي. انما واضح في ال 13 دقيقه اللي اتلعبت ان الجبهه اليمين للنادي الاهلي اخترقت تماما الجبهه الشمال اللي فيها طارق السيد بمفرده لوحده. ادي على طول ابو العلا اماميه هناك عند جمال حمزه وشادي، ومعافر على الكوره وخد فاول شادي وضربه حره مباشره للنادي الاهلي. 13 دقيقه، اي حد ما كانش يتوقع ابدا الهدفين السريعين، وهدفين بملعوبين كوره ومستغلين الجبهه الشمال استغلال جيد، وانطلاقه لابو تريكه مش بركات هو واسلام هم اللي عاملين الجبهه اليمين المفتاح 2، واندفاع ابو تريكه هو اللي عمل الشغل ده مع عماد متعب. تتلعب رميه التماس لنادي الزمالك، وتامر عبد الحميد ثلاث نقلات ترجع ورا لمحمد صديق، يتضغط وتتخطف الكوره، انما في فاول ضد جمال حمزه وضربه حره مباشره لنادي الزمالك. 2
الاهلي لا شيء الزمالك. فات على ساعتنا حوالي ربع ساعه من زمن الشوط الاول. احرز الهدفين عماد متعب ابو تريكه في الدقيقه 7 والدقيقه 10، وادي بركات مره في اليمين مره في الشمال، وطالع له على طول عبد الوهاب، انما يوسف حمدي يقطع، وعلى طول صديق يطلع الكوره يقابلها على طول بركات، تترد الكوره ويطير عليها احمد السيد بره الملعب. احمد السيد ماشي ورا مصطفى جعفر، وبالتالي هيبقى شادي ورا عبد الحليم، ومحمد شوقي ورا جمال حمزه. ده اللي استنتجناه لغايه دلوقتي من الرقابه بتاعه مستر جوزيه. اما الرقابه بالنسبه للاعبي نادي الزمالك فلسه ما بانتش، لان اللي لغايه دلوقتي لان لعيبه النادي الاهلي بيتحركوا يعني بسهوله وزي ما عاوزين. ادي الضغط على عبد الحليم، خطف عبد الحليم وماشي وماشي عبد الحليم ويرجعها ورا وتروح لحسن، وعلى طول الجبهه اليمين ان اهوت، انما اتغطى اهو على طول، اتغطت النبادي وتروح لطارق السيد، يلمها طارق ويلعبها بالعرض في نص الملعب ليوسف حمدي اللي بدأ يخش في نص الملعب عشان يعمل زياده عاديه، انما تتقطع الكوره، وعلى طول ورا لشادي، وشادي لشوقي، لشادي عماد النحاس عنده ثقه زياده على اللزوم على فكره في هذا اللقاء يلعبها، انما مشيت معاه كورتين حلوين قوي. يوسف حمدي على طول يلعب الكوره، انما تخبط في كعب مصطفى جعفر وترد على طول لابو تريكه، ابو تريكه الحسن لابو تريكه، تتلعب الكوره ناحيه اليمين لبركات، بركات بيبص على اسلام اهو يلعبها الاسلام، وبدا مستر كاكودا يبعت دعم في الناحيه اليمين، خلاص بدات تتقفل اهو. بعت تامر او بعت هنشوف هل تامر ولا مع ابو العيله، هنشوف، انما بدات ملامح تقفيل الحته الشمال بتاعت نادي الزمالك. تروح الكره لاحمد السيد، احمد السيد يلعبها لمحمد عبد الوهاب، محمد عبد الوهاب لابو تريكه، على طول ماشي وراه مين؟ تامر عبد الوهاب، وتتلعب الكوره وضغط من حسن مصطفى تروح لابو تريكه مره ثانيه ويلعبها لمحمد عبد الوهاب. محمد عبد الوهاب عاوز يعدي من يوسف حمدي، انما يوسف سريع وخدها بعقل ويلعبها على طول لصديق. صديق ماشي، صديق وعلى طول كرة أمامية مشتركة يقطعها شادي وتنزل لإسلام، إسلام يلم إسلام الكرة ويلعبها على طول ناحية اليمين عند بركات ويسيبها له مرة تانية، برضو نفس اللعبة، إنما هو واضح إن في اتنين بقى طارق ومحمد ابو العيله خلاص اتقفلت، يبقى مستر كاكودا قفل الجبهه الشمال بتاعته بس بعد الهدف الثاني، وبقى اهو اتقفلت خلاص وبانت جدا، وبدا يبقى الصعوبه في التمرير من الجبهه الشمال كاول 10 دقائق، وتتلعب الكوره وتخبط في حسن ويلحقها على طول احمد السيد، وتروح لحسن مصطفى، حسن مصطفى على الجنب لشادي لحسن بره الملعب اوت رمي التماس. هيقوم مستر جوزيه اهو وبدا يقلق لان هم حفظوا اللي هو عاوزه في الاول ولعبوا كره سريعه جابوا هدفين، بعد كده الزمالك قفل وبدات تمريرات النادي الاهلي تبقى مقطوعه. رمي التماس يلعبها شادي، تعلى الكره وتنزل عند جمال حمزه تروح لعبد الحليم، وعبد الحليم بيشوط وضربه مرمى للنادي الاهلي. 18 دقيقه من الشوط الاول وهدفين سريعين في الدقيقه 7 والدقيقه 10 عماد متعب وابو تريكه، وتقدم الاهلي بيهم هدفين حلوين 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 بصراحه وملعوبين. بعد الهدفين فاق دفاع الزمالك وقفل الناحيه الشمال، وبدات المباراه زي ما حضراتكم شايفين كده بدات فيها صعوبه من الاختراق. هل هيخترقوا من الناحيه الشمال النادي الاهلي؟ هل مصطفى جعفر ابو حليم هنعمل ايه؟ انا شايف عبد الحليم مرمي ورا اسلام الشاطر، انما لسه ما استغلهوش لغايه دلوقتي. محمود تامر عبد الحميد مرة تانية، تامر عبد الحميد تتخطف الكرة ياخدها نادي الزمالك والحكم بيقول ما فيهاش حاجة، وتتقطع الكرة وعلى طول يقطع. برافو تامر ويلعبها بالعرض ابو العيلة طارق السيد يلعبوا ورا اسلام الشاطر، واول ضربه ركنيه لنادي الزمالك. بدا الزمالك هو بيرمي ادي الكره اللي ما فيهاش حاجه، وضربه ركنيه لنادي الزمالك.
وتتلعب قصيره وتتشاط وتنزل على حدود المنطقه زي ما حضرتك شايفين، وتروح على طول لابو العيله ويغمزها انما تتقطع، وشوقي يلعبها بدماغه وتنزل وفي منتهى الخطوره، انما النحاس يقطع، عبد الوهاب يكمل عليها وتنزل الكوره عماد متعب بيغمزها كده لبركات، وبركات على طول لابو تريكه، وابو تريكه وتطول الكوره وتروح لمحمد عبد المنصف. انما ابو تريكه لو في قوه شويه كان عدى، لان هو عدى، انما اختل توازنه. وشفتوا الثلاث تمريرات حضراتكم ما بين بركات ومتعب وابو تريكه، وتروح الكوره لطارق السيد. طارق السيد على طول مستغل الحته اللي هناك دي بكرات عاليه كلها طبعا هتتقطع، وتنزل لحسن مصطفى. حسن مصطفى يلعبها نص الملعب لبركات، هو اللي قايم بدور ابو تريكه، وزي ما حضرتك شايفين اهو، وبركات وابو تريكه، وبركات وابو تريكه. تتلعب الكوره لابو تريكه. الرقابه بقى عشان هم بيتحركوا، احنا مش عارفين الرقابه في نادي الزمالك نص الملعب صعبه اهو، وادي بركات، وبركات بالعرض انما يطلع على طول صديق، وتنزل الكوره زي ما حضرتك شايفين بره الملعب. اذا الملامح الرئيسيه بعد 21 دقيقه ان لاعبي النادي الاهلي هربوا من الرقابه، والرقابه الخط الوسط بتاع نادي الزمالك ضعيفه جدا على تحركات ابو تريكه وبركات زي ما حضرتك شايفين، فاصبح فلت النادي الاهلي كتير في هذه العمليه، على العكس الزمالك ما فلتش ولا مره لان الرقابه قويه، لان هم ما بيمرروش بسرعه. وادي حوار اهو مع مرعي، ويا ترى هيقول ايه مستر كازودا؟ لازم هو يتدخل طبعا في هذا الموضوع، هل هيتدخل عشان الرقابه ولا هيدخل عشان ايه بالظبط؟ ده اللي هنشوف. انما تتلعب الكوره وتنزل لعبد الحليم. الرقابه بتاعت النادي الاهلي شوف حضراتكم الضغط بتاعهم بيخلي لعيبه نادي الزمالك ما تلعبش كوره مستريحه. وادي جمال حمزه، وتروح الكوره على طول لعصام الحضري. عصام الحضري على مهله عصام، ويشوط عصام. طارق السيد بره الملعب اوت. رمي التماس للنادي الاهلي، هيلعبها شادي. شادي يلعبها على طول لحسن مصطفى، لابو تريكه، يتضغط عليه وياخدها تامر ابو وهاب اللي مراقبه، يعني مراقبه ابو تريكه عن طريق تامر ابو وهاب ماشي وراه في كل حته. ومتعب بيقابله محمود، ولا زالت الجبهه اليمين اهو بتاعت النادي الاهلي زي ما حضرتك شايفين هي اللي شغاله، انما الزمالك قفلها اهو، بدا يبقى فيه ضغط، خلاص بدات تتقفل. هل هيغير مستر جوزيه الحته ديت ولا ايه بالظبط؟ فطن نادي الزمالك بس بعد الهدفين وبعد 10 دقائق اللي تقدم بيهم النادي الاهلي. ادي ابو العيله على طول اماميه عند مصطفى جعفر واحمد السيد، وتطول الكوره وفاول وضربه حره مباشره لنادي الزمالك. اتنين اقوياء مع بعض، جعفر واحمد السيد وشادي مع عبد الحليم، وتتلعب الكوره ويعدي ويدوس على الكوره، انما الحكم اهو رايح فين هنشوف. بيدي مصطفى جعفر انذار على اساس انه بيحاول انه يقع علشان ياخد ضربة جزاء، يبقى مصطفى جعفر اول انذار في اللقاء. و 24 دقيقة حسبها لمسة يد، هل حسبها لمسة يد متعمدة ولا تمثيلية الوقوع؟ ما حدش عارف، انما المهم مصطفى جعفر خد انذار واتلعبت الكورة، وبدأ الزمالك يبقى يتحرك في نص الملعب، انما بيقابله على طول ضغط زي ما حضرتك شايفين. ادي تتلعب الكوره عند شوقي ورا لشادي، شادي للنحاس على طول لشادي، تتخطف الكوره وياخدها طارق، وماشي طارق ويلعب على طول، تتقطع وياخدها حسن مصطفى، انما تنزل كوره وفي صفاره وفاول وضربه حره مباشره لنادي الاهلي. فاول على عبد الحليم.
24 دقيقة وداخلين في الدقيقة 25 من زمن الشوط الأول، وأصبحت النتيجة الأهلي 2 والزمالك لا شيء. أحرز هدفين عماد متعب وأبو تريكة في الدقيقة 7 والدقيقة 10 من بداية الشوط الأول. بعد تلت ساعة المباراة خلاص اتكتفت مرة تانية، الزمالك فاق وبدأ يضغط في نص الملعب. مكان العشر دقايق الأولانية الأهلي هاص وهرب من الرقابة وأحرز هدفين. بعد كده زي ما انتم شايفين كده خلاص بدأ الزمالك يضغط وبدأت الأمور تبقى سجال في نص الملعب، إنما تتقطع كورة وياخد أحمد السيد وتنزل لحسن مصطفى. حسن مصطفى على طول لبركات، يلم بركات الكورة ويلعبها لشوقي، بيدوروا على الناحية اليمين على طول لشادي، يلمها شادي لشوقي مرة تانية، عكسية من شوقي لبركات على صدره تطول ويقطعها على طول محمود وتنزل لعبد الوهاب بدماغه لأحمد السيد. أحمد السيد عماد النحاس، والكرة الأمامية تمريرته بتبقى كويسه من النادي الاسماعيلي، كان بيستغله النادي الاسماعيلي في التمريرات ديت. النهارده عمل التمريرات دي بيعملها لاسلام، عملها ودلوقتي بيعملها لمحمد بركات. تمريراته اهو زي ما حضرتك شايفين اهو من ورا الباكين. صديق ابو العلا لسه ما بانش جمال حمزه، على عكس المتوقع ممسوك جامد جدا، ومصطفى جعفر ممسوك وعبد الحليم الثلاثه. ويبدو ان هيكون في تغيير. اينو الراجل لقى نص الملعب بتاعه اتضرب على طول 100%. هو زي ما انتم شايفين بيلحق الامور، بيلعب لسه في دقيقه 26 من زمن الشوط الاول والتقدم للاهلي 2-0. بيظبط خط وسط، يا ترى هينزل مكان ابو العلا ولا هينزل مكان جمال حمزه، وهنشوف هيظبط اموره ازاي مستر جاكودا. ونفس اللعبه وانما يضغط طارق وتتقطع وعلى طول يطهر محمود وتنزل الكوره في نص الملعب. اماميه لمصطفى جعفر يلمها مصطفى، لعيب سريع وقوي، على طول ورا ليوسف حمدي، عاوز يعمل هات وخد، انما بركات بيضغط، يعدي ابو العلا ويشوط تخبط في شادي، وعلى طول ياخدها النادي الاهلي. بركات لمحمد عبد الوهاب، لبركات لعبد الوهاب، على طول يغير اتجاه اللعب لشادي، انما عبد الحليم يتدخل ويقطع، وتروح الكرة لطارق السيد، لعبد الحليم لطارق السيد مرة تانية، نص الملعب لأبو العلا لتامر، تامر ليوسف حمدي، ماشي يوسف حمدي، وعلى طول العرضية انما يقطعها شادي بدماغه لحسن مصطفى، لإسلام يريح نفسه حلو قوي بتغزيلة كده، وتروح الكرة لحسن مصطفى على طول فاول وضربة حرة مباشرة لعماد متعب. يبدو التغيير الأول لنادي الزمالك، إينو بيستعد عشان ينزل عشان يظبط مستر كاجودا نص ملعبه، لعيب كويس من اللي بيشوط من بعيد، بيقوم بواجبه الدفاعي كويس، وطبعا المدرب كويس اللي بيتدخل على طول وفي وقت معين وفي وقت مناسب. حوالي 28 دقيقة من زمن الشوط الأول، داخلين في دقيقة 29 والأهلي 2 والزمالك لا شيء، وتتلعب الكورة ورايا وصفارة وضربة حرة غير مباشرة على لنادي الزمالك. اهو صح جدا، تتلعب الكورة وتنزل، مفيش جمال حمزه، مفيش صانع العاب، مش باين ان هو بيستلم، اللي بيقوم بالدور ابو العلا، وتمريرات روتينيه ما فيهاش اي نوع من المكر او الخداع او التحرك بدون كره. بيتضغط على الزمالك، ترجع كره ورا، تامر يلعبها لصديق، صديق على طول بيفكر يلعبها ورا لتامر، تامر عبد الوهاب، في اتنين تامر عبد الحميد وتامر عبد الوهاب، تنزل الكوره لصديق، لتامر عبد الحميد، لابو العلا يلعبها يعني فيها فكره انما طويله على مصطفى جعفر، وتبقى ضربه مرمى للنادي الاهلي. لا زال نادي الزمالك مش قادر يعدي من ضغط وتكتل نادي الاهلي. لما الاهلي بيفقد كوره على طول بيردهم، بيضغطوا شوقي مع حسن مصطفى مع بركات، احمد السيد وشادي، وبيضغطهم ويعملوا نوع من تقليل المسافات، فبتصعب
على نادي الزمالك اللي بيلعب مش كرة سريعة، بيلعب كرة اصلا فيها نوع من البطء، فبيضطر النادي الاهلي يخطف الكرات وبيبدا هو الهجمات السريعه اللي زي ما انتم شايفين كده اهوت. انما يقطع محمود وينزل الكرة ليوسف حمدي، ويوسف حمدي يلعبها على طول تنزل لمحمد ابو العيله واحمد السيد، يلمها ابو العيله ومعاه احمد يرجعها ورا، تخبط الكرة وتنزل في على طول لطارق، وطارق يشوط وعلى طول عصام الحضري ينزل. هل هيكون سلاح مستر كاجودا التصويب اهو من خط الوسط عن طريق طارق وعن طريق اينو لما ينزل؟ ده اللي هنشوف. فكر كاجودا في التغيير الاول الاضطراري. واحد يقول اضطراري هو في حد اتعور؟ اقول له لا، هو بيغير خلاص نص ملعبه، فكره اتغير على طول وشاف ان نص ملعب نادي الاهلي تفوق واخترق من الجنب اليمين على طول، بدا يسدد اموره، ودي حاجه كويسه لمستر كاجودا. ضربه حره للنادي الاهلي مباشره تتلعب على طول للنحاس. حسن مصطفى يلم حسن مصطفى والعكسيه، وعلى طول في ايد عبد المنصف. خدوا بالكم من الكرات العكسيه ديت عامله خطوره كبيره جدا ورا طارق السيد، انما بدت مسكها عبد المنصف وتنزل على طول يقطعها تامر عبد الحميد يتضغط عليه من عبد الوهاب، وانما يملك الكوره ويديها لعبد الحليم، وعبد الحليم يلعبها على طول لابو العيله ناحيه الشمال لطارق اللي عاوز يشوط انما تتخطف وياخد فاول وضربه حره مباشره على اسلام. ضربه حره مباشره لنادي الزمالك. بنلعب في الدقيقه 31 من زمن الشوط اهو الكرات العرضيه دي عابره من ناحيه اليمين العكسيه، النادي الاهلي استفاد منها كويس جدا الا الكره دي. ضربه حره مباشره وطارق السيد، والتغيير هيطلع طارق السيد وهينزل مكانه اينو، يبقى ابو العيله هو اللي هيروح تقريبا باك شمال. هيطلع طارق السيد، هنشوف اينو هينزل 100% اينو هيبقى او صديق، هنشوف يعني ايه الفكر بتاع التغيير. انما هم اخترقوا الحته دي، تفوق النادي الاهلي على الحته دي انما ما كانش في معاونه لطارق، كان عليه 2 على طول، لان لازم نقول المظبوط جدا. هنشوف بقى مستر كاجودا والجبهه الشمال هتبقى مين. هو تتلعب الكوره وعبد الحليم من فوق وضربه مرمى للنادي الاهلي. هنشوف خط الظهر هيبقى مين. انا شايف محمد ابو العيله راح باك شمال، واينو نزل في نص الملعب، يبقى تامر عبد الحميد واينو، وابو العيله راح باك شمال مكان طارق السيد. تتلعب الكوره وياخدها عبد الحليم، جمال حمزه وعلى طول احمد السيد مغطي، وتروح ليوسف حمدي، يتضغط على يوسف حمدي ويخش حسن مصطفى وياخدها، وماشي حسن ماشي بركات بقوه ويلعبها وصفاره وفاول وضربه حره مباشره للنادي الاهلي. انما معفره بلغه الكوره كده من محمد بركات في كوره يعني عمل فيها مجهود كبير جدا وخلصها وقام وعمل منها تمريره اهو. شوف حضراتكم اهو الراجل يبقى كده عاد بقوه ياخدها وماشي وعمل منها تمريره اهو، الراجل مش خايف وعمل منها تمريره، جا منها ضربه حره مباشره للنادي الاهلي. مستر جوزيه بدا يحس ان فرقه الاهلي بدات ادائها يهبط هجوميا، وبدا الزمالك يعني يجاري المباراه عكس اول 10 دقائق، فبدا يقوم وضربه حره وعبد الوهاب يشوط في الحيطه تنزل لحسن مصطفى شادي اسلام حسن مصطفى مره ثانيه بيلاقوا بعض، النادي الاهلي بيلاقي بعض، شوقي احمد السيد ابو تريكه شوقي عبد الوهاب لابو تريكه وتامر عبد الوهاب، تتخطف الكوره من ابو تريكه وتروح لصديق، وصديق على طول اماميه في الحته اللي هو فيها عبد الحليم. هو نادي الزمالك عاوز يستغل او يخلي اسلام الشاطر يبص وراه ما يقومش بواجبه الهجومي، انما شادي هو مقفل
فبالتالي عبد الحليم اهو زي ما حضرتك شايفين عبد الحليم، ما الفكر بتاع مستر كاجودا انه يرمي عبد الحليم وراه، افقد عبد الحليم ميزه كبيره جدا لان شادي رايح وراه. تتلعب الكوره، ولا زال نادي الزمالك مصر على اختراق اسلام الشاطر وشادي، ولكن حتى الان ما نجحش نادي الزمالك في الاختراق في الجبهه دي اللي حضراتكم شايفينها، اللي هي جبهه اللي نادي الزمالك بيحاول يخترقها. في ضغط على طول، في صحصحه من شادي واسلام، وبيساعدهم كمان في بعض الاحيان حسن مصطفى. فبالتالي صعبت على الزمالك الاختراق، وادي فاول وضربه حره مباشره لنادي الزمالك. ابو العلا اللي بقى يلعب باك شمال دلوقتي مكان طارق السيد، يلعب كره وتصويبه ضعيفه وضربه مرمى للنادي الاهلي. هبط اداء الفرقتين، وتصويبه من يوسف حمدي، و35 دقيقه من زمن الشوط الاول، واصبحت النتيجه الاهلي 2 والزمالك لا شيء. احرز هدفين عماد متعب وابو تريكه في الدقيقه 7 والدقيقه 10 في احسن ربع ساعه للنادي الاهلي. وبعد كده نادي الزمالك قفل جبهه شمال، وبعدين مستر كاجودا نزل اينو في نص الملعب، ويبقى هو وتامر عبد الحميد، وودى محمد ابو العيله باك شمال في انقاذ الاختراق بتاع النادي الاهلي. تتلعب الكوره وضغطه تتقطع تروح ليوسف حمدي، اينو وفاول وضربه حره مباشره لنادي الزمالك. يعني نقدر نقول ان المباراه دلوقتي واحنا في الدقيقه 36 ما فيهاش الا الربع ساعه الاولاني، انما بدا الزمالك بيبان في الصوره زي ما انتم شايفين. النادي الاهلي طبعا بيلعب بحذر دفاعي وبيخطف، وفي مساحات كبيره واسعه في خط ظهر النادي الزمالك. هل هتستغل ولا ايه بالظبط؟ ادي حسن مصطفى يموه ويلعبها على طول لاحمد، واحمد السيد يلعبها لعبد الوهاب، عبد الوهاب لحسن مصطفى. عامل ماتش كويس قوي حسن النهارده، وتتلعب على طول داخل، انما بيدي الفرصه وماشي حسن شوقي، وشوقي لعبد الوهاب، عبد الوهاب عاوز يعكسها الناحيه الثانيه وعكسها، انما يطلعها صديق، وتنزل على طول لحسن اللي عاوز يشوط تخبط وترد في نص الملعب على طول شادي، وشادي يلعبها تنزل لبركات لشوقي لاسلام، عاوز يعمل هات وخد. هل هيعمل هات وخد ولا يلعبها بالعرض؟ يلعبها بالعرض يطلعها على طول صديق. وهنا بدات الجبهه الشمال بتاعت نادي الزمالك تتظبط شويه بمقابله ابو العلا لاسلام الشاطر. تتلعب رميه التماس لنادي الزمالك، تنزل الكره لصديق، اينو هو اللي هيبقى قائد نص الملعب زائد لاعب مدافع زائد شويت، تامر عبد الحميد، محمود. انما شوف حضراتكم الضغط بتاع النادي الاهلي مخلي الامور تبقى صعبه شويه على نادي الزمالك، وضغطه ويطلع عصام الحضري ويسيبها وتبقى ضربه مرمى. ميزه النادي الاهلي حتى الان واحنا بنلعب في الدقيقه 38 من الشوط الاول، وتفكير عميق من مستر كاجودا ان في ضغط زي ما حضرتك شايفين، فالتمريره بتاعت نادي الزمالك بتطلع مش مظبوطه، زائد ان نادي الزمالك ما بيلعبش من الحركه، ثابتين. يعني مصطفى جعفر ثابت، عبد الحليم ثابت، جمال حمزه مش باين خالص على عكس المتوقع تماما. فبالتالي احمد السيد والنحاس والشادي معاهم حسن مصطفى وشوقي قافلين نص الملعب تماما. تتلعب الكوره وعلى طول اسلام يعليها، ياخدها تامر عبد الوهاب، يلعبها لاينو، يتضغط توصل الكوره لتامر عبد الحميد على طول عند ابو العلا. ابو العلا اللي بيلعب مكان طارق السيد اللي طلع ونزل مكانه اينو. اشوف حضراتكم بقى في صعب الاختراق لان الكوره بقت بطيئه والصفوف النادي الاهلي متقاربه، فبالتالي صعبت على نادي الزمالك الاختراق حتى الان. رمي التماس للنادي الاهلي. يعني مشكله الزمالك دلوقتي في عدم اللعب بدون التحرك بدون كره، كله ثابت في مكانه، فبالتالي مسهل الامور على دفاع وخط وسط النادي الاهلي ان هم ينجحهم في الناحيه الدفاعيه بتاعتهم. اسلام ابو تريكه يلعبها للشوقي، يلم الشوقي انما يضغط عليه وتتقطع كوره، وياخدها جمال حمزه ويلعبها، يتضغط على طول على عبد الحليم. شوفوا حضراتكم الضغط بتاع النادي الاهلي ناجح ازاي، يتضغط وتتخطف الكره عبد الوهاب ويغير في المساحه الفاضيه جميله، اتعملت اكتر من مره الكره ديت، ياخدها اسلام
واسلام على طول. شوف الانتشار والتمرير السريع والتمرير السريع، تتلعب كره اماميه، انما على طول يطلع عبد المنصف يمسك. الفرق بين الزمالك والاهلي ان هو الاهلي تمرير سريع، ارتداد اسرع، ضغط دفاعي، فهو ماشي في الامور كويس لغايه دلوقتي، وداخلين في الدقيقه 40 من زمن الشوط الاول، ومتقدم النادي الاهلي بهدفين. ادي حسن مصطفى، حسن مصطفى ماشي، حسن يلعب على طول مشتركه، ياخدها محمود تتخطف الكوره، انما تروح على طول ورا لاينو، تطلع كوره رمي تماس للنادي الاهلي. نجاح الضغط للاعبي النادي الاهلي هو اللي مصعب الامور الهجوميه على اهو مستر جوزيه، برضو مواش عدله طبعا طمع في المباراه، 10 دقائق وهدفين وسيطره. بعد كده هوت بدا الزمالك زي ما انتم شايفين ان هو يعني الامور تبقى في نص الملعب يعني متشابكه، لكن بلا خطوره من نادي الزمالك حتى الان، وتتقطع كوره وتطلع ضربه ركنيه. النهارده استاد النيل زميل عبد الفتاح حسن وكابتن عبد العزيز عبد الشافي وكابتن ابراهيم يوسف، هتساعدوا بيهم ما بين الشوطين زي ما ساعدتوا بيهم قبل اللقاء وبين الشوطين وبعد اللقاء. ضربه ركنيه لنادي الزمالك، تتلعب حلوه ولقاها عصام الحضري. لو شفناها مره تانية هنلاقي ان صديق عدت من دماغه، لو لمست دماغه ان عصام الحضري لقاها في اخطر كوره من وجهه نظري لنادي الزمالك، الكوره اللي فاتت دي، انما تتلعب على طول. وبركات يريحها لعبد الوهاب، عبد الوهاب بيلاقوا بعض زي ما كنتم شايفين كده، هو عبد الوهاب على طول ورا للنحاس، عصام الحضري، عصام الحضري ثقة زيادة وتمشي معاه وتروح مع عماد النحاس، عماد النحاس على طول أمامية، يقطع صديق لأبو العيلة، تتلعب الكورة على طول لإينو، إينو يريحها لجمال حمزة، جمال ومعاه على طول هتلاقوا شوقي، جمال يلعبها لأبو العيلة، أبو العيلة يلم الكورة وتروح لمصطفى جعفر اللي خد مكان عبد الحليم، مصطفى جعفر يلعبها بالعرض ويلعبها، انما تكتل دفاعي وكانت كوره في منتهى الخطوره، انما ياخدها النادي الاهلي، وبركات والمساحات الفاضيه والانطلاق السريع، وتروح الكوره لابو تريكه، ابو تريكه يلم وماشي، ماشي ابو تريكه، ماشي ابو تريكه مشوار طويل ويلعبها بنين عبد الوهاب، انما يوسف حمدي يجيب منها ضربه ركنيه. شفتوا الفرق حضراتكم؟ الاهلي بيمسك كوره بيلعب كوره سريعه على مرمى نادي الزمالك، الزمالك اللي بيمسك كوره بيلعب كوره بطيئه، فبالتالي بتسهل امور مدافعي النادي الاهلي. ضربه ركنيه للنادي الاهلي، تتلعب على طول وتتقطع، تنزل في نص الملعب، وفاول وضربه حره مباشره لنادي الزمالك. 43 دقيقه من زمن الشوط الاول، وباقي على انتهاء الشوط الاول وحوالي دقيقتين، والناصر عباس الحكم المصري الرابع بيبص للحكم ويبدو ان هو خد الوقت البدني الضائع، ونشوف عبد الحليم يلعبها بالعرض، وشادي بخبرته، شادي بخبرته النهارده عامل شغل كويس قوي هو عماد النحاس واحمد السيد. ادي علاء ميهوب كان فردة هافباك يعني لها تقل كتير في النادي الاهلي ومنتخب مصر. تتلعب الكوره وتمشي بالعرض، انما يقطع صديق وتنزل على طول مرة تانية، محاولات من نادي الزمالك في آخر دقيقتين ثلاثة، ولكن فاول وضربة حرة مباشرة. وادي مستر بوكيه، مستر جوزيه وأساريره منفرجة طبعا لحق الراجل، وفاول وضربة حرة مباشرة لنادي الزمالك. ناصر عباس واقف على خط التماس عشان ياخد الوقت البدني الضائع، وادي احمد ناجي، و44 دقيقة من زمن الشوط الأول، وجماهير النادي على فكرة المباراة جمالها في جماهيرها زي ما حضرتك شايفين، جماهير اتغيرت خالص، وبدأت استمرارية بطولة الأمم الأفريقية مأثرة تماما. وأدي الهدف الأول وعماد متعب من ادي من قائم، وعلى طول الهدف الثاني من اسلام،
ولذلك الجبهة دي اخترقت بسرعة، لحقها مستر كازودا باكس كان متأخر. هدفين جمال جدا للنادي الأهلي. في لاعب من نادي الزمالك طالع يتعالج بره، وهنستأنف مع بعض بضربة حرة مباشرة لنادي الزمالك، وناصر عباس بيظبط في اللوحة بتاعته. تامر عبد الحميد هو اللي طلع بره يتعالج، عاوز ياخد اذن وينزل، ومحمد ابو العيله، وضربه حره مباشره لنادي الزمالك، ومحمد يشوط في الحيطه وترد تبقى بره الملعب رمي التماس. دقيقتين وقت بدل ضائع اعلن عنهم الحكم ناصر عباس. بنلعب في الدقيقه الاولى منهم في الشوط الاول، والاهلي 2 والزمالك لا شيء. احرز الهدفين عماد متعب وابو تريكه في الدقيقه 7 والدقيقه 10. احسن ما في المباراه الربع ساعه الاولانيه اللي انتهز الاهلي فرصه وباغت نادي الزمالك، اللي كان الناس متوقعه ان الزمالك هو اللي هيباغت، انما اللي حصل العكس، ان الاهلي هو اللي باغت نادي الزمالك واربك خط وسطه والجبهه الشمال بتاعته، احرز هدفين. بعد كده نادي الزمالك بدا يرمم في خطوطه، ولكن مالوش اي خطوره اماميه رغم وجود جمال حمزه وجعفر وعبد الحليم. حسن مصطفى على طول يطلع النحاس، تنزل الكرة لبركات، يلمها بركات ويعدي لحسن مصطفى، لشادي، لإسلام، لشادي على طول أمامية، إنما تتقطع وتروح لأبو العيلة تتخطف. الضغط على طول من نادي الأهلي ياخدها مرة تانية إسلام من بركات، شوقي، محمد بركات، بيلاقوا بعض زي ما بقول لحضراتكم كويس قوي لعيبه النادي الاهلي. حسن مصطفى، النحاس، تنزل الكوره وتتقطع خدها الزمالك، انما الضغط وفاول وضربه حره مباشره على محمد عبد الوهاب. بنلعب في الدقيقه الثانيه من الوقت البدل الضاع زي ما انتم شايفين، ومن الشوط الاول، والاهلي 2 والزمالك لا شيء. احرز الهدفين عماد متعب وابو تريكه في الدقيقه 7 والدقيقه 10 من زمن الشوط الاول. واخيرا يصفر الحكم